هيدي السنة سنة باك تو ذا روتس، الرجوع على الأرض للأساس، الخضرة كل العالم عم تزرع، كل العالم رجعت بدها تاكل لبناني، بدها تاكل مونة، اليوم طلعنا على راس بعلبك، منا حلقة راس بعلبك بس هي حلقة الزراعة براس بعلبك، رح أعرفكم على الياس والياس رح ياخدنا، فوتنا على بيته، رح نعمل جبنة، رح نشوف المعزيات، رح نشوف البقرات، رح نشوف الدجاجات، رح ناكل بيت بلدي، رح نحكي مع الارض، رح نتصرف مع الارض، رح نحط كل شيء بنعرفه بالارض، باحلى بلد بالعالم، مشوار كثير طويل كثير حلو بهالهوايات، طقس الحلو براس بعلبك ببلش هلا. مرحبا مرحبا، كيفك ستنا؟ ماشي الحال؟ ولا الياس النعوم شيء طبيعي. بنعمل الجبنة البلدية واللبن واللبنة كلهم سوا بنعملهم على الطريقة التقليدية القديمة. أنا موعود من امبارح إنه بيجي لعنديك ورح نعمل سوا حليب وجبنة. اللي عم نشوفه هلا هو حليب معزة. ايه. تفور قبل بليلة تقريبا، يعني بس أول ما ينغلى بيرجع 5 دقايق. هلا هو لازم شي ساعة بس هلا لأنه أنتم كنتوا ببيروت هلا. قبل ما تشيلي بدي أفرجيهم إنه الكوش الصفراء اللي بتشوفوها على الوجه هي قديش الحليب طازة، قديش فيه فات، قديش طبيعي، وقد ايه هالمعزاية طلعت بالبرية وعم تاكل خضار، مشان هيك لونه أصفر، الأصفر مش غلط أبدا. شلنا القشطة، الحليبات بيرجعوا بيتسخنوا شوي، وهلا رح نعمل بروسيس تبع الجبنة. بهالوقت أنا جاية لهون وبعد مذكر بسنة الماضي بدي آكل بيض مع كشك. رح نروح نجيب البيضات ونرجع؟ يلا بيض من القلب. ولا احلى من الوعي بالجبل، الوعي بالضيعه، الهوايات، الشمس، الريحه الحلوه، مش معقول عن جد عم نحكي عن باك تو ذا روتس، احلى من الضيعه ما في. يا ريت عندي بيت بالضيعه تاطلع اقعد هيك على رواق اوعى بهيك اجواء كل يوم على بكره. بتوع 5 بلا قرار. اهلا فيكم، الياس نعوم معكم. اهلا فيك يا انطونين. نحن حابين ناخذك اليوم كزدوره زغطوره عنا بالفارم، خبرك كيف بلشنا كل شيء فروم سكراتش، كيف طلعت فكره شيء طبيعي المحل اللي نحن عنا اياه، كل شيء نحن بناكله عنا بالبيت كيف عم نوصله على قلب المحل باحلى طريقه وباكثر طريقه على الاصول وناتشرال ممكنه. اهلا وسهلا فيك كزدوره زغطوره، اليوم بتشوف كل شيء على رواق. هيدي شو؟ هيدي بلاك بيري. بلاك بيري بالعربي انواع التوت، وهي من سلالة التوت البري بيقولوا لها، بس ان انجلش في كذا نوع بلبنان معروفين، في الفرامبواز، في البلو بيري، في البلاك بيري. هيدي بلاك بيري. قلت لي مشمش، شو اسمه؟ مشمش عجمي. هيدي نوعية كثير مميزة بالمشمش، مش كثير، نحن بنزرع أكثر شيء ام حسين نوعيتها، والعجمي أكثر نوعيتين ناجحين عندنا. هولي عصافير بتاكلهم؟ يس، هول نحن ما بنحط دواء كرمال نهرب العصافير. اهلا وسهلا فيهم، ياكلوا الف صحه. كل شيء اورجانيك هون، رش ما في ابدا. بتريد 100% ناتشرال كل شيء. بيقولوا فري رينج، يعني فري رينج اج بتشوفوه مكتوب بالانجليزي، يعني بيعيش بالطبيعه. كنت عم بتطلع هون على هذا السهل وعم شوف كل هالسهل الاخضر، يمكن فيش 500 متر مربع اكثر شوي، كل هول منهم زريعه، هول للاكل، يعني الدجاجه بتطلع بتروح بتسرح بتاكل طبيعي 100%. منا بكيج وعلى توتال الحريه تبع فريدم على طول. فتنا على البرايفسي طبعا على الان. الدجاجات هون قاعدين لابدين على البيضات، وفي 6 بيضات على القد 5 إلي وحده إلك. يا الله مش رح نختلف. بلديات 100%. هول بيتاكلوا نيين. ني هلا فينا نكسرهم ونشربها ني. مش عاملها بحياتي. ليش؟ معكم اسباب. هلا بنغير مش مشكلة. يلا بتحب؟ مثل ما هي. مثل ما هي. طبيعية. زي ما هي. واو. لا وحدة إلك. أوه ماي جاد. مش معقول شو طيبة. مش معقول شو طيبة، يعني مثل بيض برشت فاترة بعدها هلا كنت قاعدة عليها بروتينات. واو. اوه ماي جاد شو طيبة، مش معقول.
كل هول بس للشكل، بس ليطيروا حول البيت، مش للاكل، مش ل بيوتيفل. انه قديش هالهوايه واحد يكون عنده هالقد كميه طلعوا. عم بقول لك البيض نحن ما بنغسله، ما بيسوى تغسله الا وقتها بدك تستعمل، لانه البيضه بتتنفس. يعني ما حدا يخبرنا انه هول وسخين، هول على الطبيعه مثل ما هن بضلهم بالبيت هيك لحديت ما تكت اللي بدك تستعملهم، بتغسلهم دايركتلي ودغري بتستعمل. هلا بينما غلي الحليب لنعمل الجبنه، رح نعمل الشعبان. طلعش حلوه، سمنه بلديه لونها ابيض ابيض، تستعملوها لكل شيء بالبيت ويعني طبيعيه. سكرامبل رجعنا على الجبنه من بعد ما الحليب يفور. بدنا نحط هلا اللي بيحب يفضل خليه كمان اوقات بنعملها بخل. كل او ما جبنه او خل 5 كيلو حليب بدهم قدح شاي خل، وكل 5 كيلو حليب بدهم كبايه لبن. لكن الجبنه بتنعمل من حليب او مع لبن او مع مجبنه او مع خل. مثل السوب كثير بتدفي. الاجز مثل نسميه مثل تشاينيز رايس، لانه بيض سكرامبلد وهيك بيجي شقف. كشك سمنه كثير بتدفي، كثير سخنه. وكثير كثير كثير طيبه، كثير طيبه. الملوحه المضبوطه، الاسيديتي المضبوطه، الحامض المضبوط، احساس الحامض المضبوط. بيض بكشك، غذاء ونشاط لجمعة لقدام. من بعد ما يغلوا بتعرفي حالك انه شدوا شوي، فصلوا عن بعضهم، صار في مي صفراء يلي هي رح نرجع نستعملها القريشه بعدين، والجبنه بتنحط ب هيدي الناموسيه لان صعب شوي وبتتجمد. اول ما يجمدوا بنرجع نعمل لهم جبنه. عظيم. كل شيء بينعمل بالبيت ومنه صعب، ليش نحن نستصعب الامور؟ ابدا ابدا. قشطه فريش اللي شناها هلا، شويه دبس على الوجه، خبز تنور من الضيعه. من الدنيا واو. دايما كنت تقول لي بنيس كويزين السكسي، وكنت احكي عن الميزه اللبنانيه، بس ساعات الواحد بفوت بعمق الكويزين اللبنانيه وشو في اشياء بتضيع يلي ما بتلاقوهم على الانترنت، يلي الاجانب ما بتعرف فيهم، يلي بيروت مش سامعه فيهم، لبنان ما بيعرفوا فيهم. اوه ماي جاد، يو ميد ماي داي. صار فيني فل. هيدا القريشه بدك تذوقها، وين بدك تفل؟ رح ناخذ لقمه نلزقهم تلزيق هيك مثل ما هن مع القريشه بلا خبز. عندكم من ميل شيء كثير تنس، كثير ملزق، تكستشر تبعه اسيا. من ميل شيء كثير خفيف مثل الهواء، مثل المورين كلاودز. بعد ما صفينا المي صار بقي سخنه. عم نعمل هلا جبنه بلديه. عم بتعلم لاول مره. هاي القريشه بلشنا هلا بنصفيها هيك. اوكي. انا شلتها هي بالمصفيه حتى تصوروا. برجع بصفيها زيت الطريقه اللي عملنا فيها الجبنه. طيب نحن رح او نروح بهاي المصفيه او بالقماشه هي زيت. رح نروح نرجع بندوق الجبنه وندوق القريشه ونتغدى سوا. اوكي يلا. وزن. نطريتكم على الغداء.
عم نفتش عليه هو عشبه اسمها سينت جون، يلي بالمبدا ما لازم تكون بلبنان، بس بلشت تبين براس بعرب، بتطلع على الطبيعه. بتشوفوه على جوجل سينت جونز هيرب مار يوحنا، عشبة مار يوحنا، يلي هي بيستعملوها كانوا اكثر للانكزايتي وللكآبه، اللي عنده ديبرشن، يلي بضل يضحك مثلي بصير هايبر اكتف، بصير ينط على العواميد. ابدا ما بتناسب. والعرب بيسموها العرن. اللي عم نشوفها هون هي هيدا العبايده. احلى ورق للف ورق العنب. منطقتنا كتير قاسيه وما فيها كتير مي، وهيدا العنب من الانواع الوحيده اللي بتطلع عنا بعل، يعني منا بحاجه لمي ولا تريتمنت ولا اي شيء، عليك بس تشقلها عن الارض حتى العناقيد ما تلمس التراب وتنتزع. هون وين صرنا؟ وهيدي بنسميها ختيمه، نوع من الزهورات، كمان بتطلع لوحدها بالسهل. لكن الحلو هون عنا فيك تدور هيك من البيت، تطلع تعمل كزدوره هيك بجنينه قدام البيت، مش تعمل مشوار بعيد، تعمل احلى كيات قصص بريه، بتعمل انفيوجن مهمه للدايجستيف سيستم، للاعصاب، للقلب، لكل شيء، يعني كل شيء من حواضر الطبيعه مقدمت لك اياهم فور فري، بس عليك تطلع تاخذهم. عم نحكي عن الزهور للزهورات، بعد ما حكينا عن التسليق، بعد ما حكينا عن كثير اشياء ثانيه. هيدي سينت جون هيرب، لونها كثير فاتح، هلا غليناها تقريبا 10 دقائق. ريحتها عادي، طعمتها كثير خفيفة، منا مرة أبدا، فيري سموث، ما بدها سكر، ستريت فورورد. هيدي زيتها بس صار لها من امبارح، يعني نقعت المي، بقيت العشبة بقلبها، نشفت، بيسود لونها وبتغمق. خبرني انه بيحب الفرق. يلا ما نعرف. اول شيء نحن تنبلش النايلون لشو؟ النايلون بينمد اول شيء بعد البريج، حتى بتحرق فوقه وبتزرع بالنقطه اللي تبع النقاطه. ليش هيدي الخبريه كلها بتنعمل؟ حتى ما تقضي وقتك عم بتعشي بين البقدونس كل الوقت، يعني هي مثلا بريه بدك تشيلها، حتى ما تقضي وقتك عم تعمل هيك بمساحات كبيره. مش بسموه مش الذهبي اللي بعد شوي رح تصفر، بيعملوا منه مربى. هيدا الخوخ، عم تتخيلوا قديش غنيه الشجره، وحده حبه حدا ثانيه، عن جد بيقولوا اسم الله رزقها من عند ربنا. رش ما فيه، ولازم تزرع فيها 100 في نوع، فرايتي معينه، يعني بتتناسب مع بعض. هلا في تكنيك مثلا هيدا الكورن واقفين حده، هلا عم ننبته لنرجع نفرده. في تكنيك اسمها ذا ثري سيسترز، بنزرع اول شيء الكورن، بنزرع حده اللوبيا، بنرجع او كل شيء فاصوليا، وبنزرع حدهم لقطين. ليش بتصير هيدي؟ بتطلع الكورن، بتعمل القصبه اللي بتطلع عليها الباز، بتعربش عليها ان كان اللوبيا او ان كان اي حب فاصوليا، والبامكن بتأمن تغطية على الارض حواليها، ما بيطلع ابدا عشب يعني غبار او ما بيناسبها، وبيستفيدوا من بعض، بيغذوا بعض هول الثلاث نباتات. هاي الكوسية الطازة، يعني أول شيء الكوسة بتتاكل مثل الخيارة. ماشي طيب. وهي بتتاكل على البيت، بتنقلها، بتنعمل مثل تمبورا، مثل تشيبس، ولا أطيب من هيك. شجرة توت بيرغري لايف. واو. انا بسمع صار بيقولوا فستق، بيقولوا بنجيبه من ايران، ما كنت عارف انه عندنا فستق بلبنان. صح، هيدا يمكن المناطق القليله كتير بلبنان موجود فيها هيدي الزراعه. هو تابع لدير السيدة راس بعلبك، هن تابعين للدير الحلبيه، جايبينها معهم من هونيك وبلشوا بزراعتها تقريبا. الجبل تقريبا كله فيه فستق بعد ما صار الموسم، وعقبال ما ياخذوا كل عالم الافكار ناجحه بشكل رائع، وفي رزق كتير حلو. يعني الحلو اللبناني اللي كله فستق بصير ما بتتوقع هون تلاقيه كله ميد ان لبنان.
نظاماتنا على القد، وصلنا على الترومبا على القد، على اخر نقطتين. كنا علقنا لنا شي محل بالجرد وما حدا كان سامع فينا. حتى لو ماني جاي حلقه على الضيعه بس ما بقدر معها، كل ما اجي لهون اوقف قدام هالبيوت، بيوت قديمه التفاصيل تبعها الزخرفات تبعها ما بعتقد حدا صورها او ما نزلت بولا بوستل كارد لانه شوي مهدمه بس ولا اروع من هيك. ديزاين وفيل سبيسيال كتير بيفرق عن بيوت الارميد الحجر بنشوفهم بكسروان. يعني كل منطقه بلبنان اتفقنا انه البيت اللبناني هو مربع بس كل منطقه بلبنان عندها طريقتها، وهول الزهور وهول النقشات بعتقد سيجنتشر للمنطقه. صك ملكية رأس بعلبك، هذه الأرض تنتمي لأهالينا، بعضنا قد مات وبعضنا ما زال حيا ولكن بعضنا لم يولد بعد. هذه الأرض سمكي ليست للبيع. بونجور خليل. لك اهلا وسهلا، لك اهلا وسهلا يا روحي يا عيني يا قلبي يا مصبوح اليك. هيك بيتين بس النعنع البري بالفي والزعتر، هيدا زعتر بري، هيدا وايلد تايم. بيطلع بالبرية فوق بالجرد بشيلوه بيقصوه بالفي حتى يبقى كل شيء بنفتس فيه. عندك هون تقريبا 200,000 متر مربع مقسمين بين شعير وقمح، وفي قسم منه هلا بلشنا فيه كنا عاملينه بارت كل شيء زريعه بس من ورا الشتويات اللي قطعوا من كم جمعه راح كل شيء رجعنا فلحنا عن جديد وعم نجهزهم. على يمينك نفس الشيء كله هيدا 100,000 متر 100,000 تقريبا زعتر اخضر كله زوبع. في زعتر من شي 100 متر هيك لشي 1000 متر هيك كله زعتر. زعتر يعني بيعطي زعتر لكل لبنان ويمكن للعالم، وكله على الطبيعه ما في شي بنرش مثل ما هي. نحن بنص السهل، هوايات كتير قويه، شوب كتير، كل الارض مفلوحه. وهلا رح بلش يطلع الشعير، درة، الزعتر نقطفوا. هلا بنشوفوا كيف مجمعين كلهم سوا، الهواء عم يطلع الغبره منهم وبالاخر بيتجمعوا بيتنشفوا وبينزلوا على بيروت. هيدا شوف الزوبع برفان. شو الفرق بين في عدة اسامي؟ في زوبع، في زعتر. هلا بالزوبع عندنا تقريبا بهيدا الارض اكثر من 100 نوع. 100 نوع مشكل، وكلهم بيرجعوا بينخلطوا او كل وحده وحده؟ لا كله بينخلط. قد ايه صعب الحياة هون. عم بتخيل اذا بالصيفية وهالقد الهواء قوي، الدرون ما طلع اكثر من دقيقتين، الارض ناشفة لدرجة انه هيدي ما عم بتفوت، صخر. بس عم بتخيل البيوت هون محل ما قاعدين الشغيلة، شو هالهوايات اللي عم بحسوها وعم بشوفوها بالشتوية. يعني حياة صعبة كتير، طب بالاخر يقدروا يزرعوا شيء وينزلوه على المدن ونحن نقدر نستفيد منه. عندكم بارتين؟ يس
وهلا ان شاء الله بصيروا اكثر 100%. وليش قاعده ليه بده هيك؟ هلا هيدي بيقولوا معشرة يعني حبلة ورح تخلف بهالكابل اوف دايز بين اليوم والتاني. تركينا لحالها هون وفاصلينا عن البير الثاني لتخلف على رواق. هيدي السنه ما حنبلش برودكشن ديري برودكتس بقر، لانه رح نترك كل الحليب للكولف حتى تطلع اوتو يعني مناعته منيحه، ما يلبكنا كل العمر مثل ما كل المزارع بيضطروا يضلوا عايشين على الانتي بايوتكس حتى ما يمرض. نحن هيك الاكسبيرينس رح نجربها السنه، اذا نجحت معنا حنكفي فيها، اذا ما نجحت حنوقف بقر. نحن جراس فيد كمان 100% بهيدا الارض. كل هول الاراضي كلها هيدي في اكثر من 100,000 متر مربع بس شعير وقمح لإلهم وللمعزيات. هلا رح نشوف المعزه. زرعه 500 متر بلشنا فيها للمعزه وللبقر، عم نجهزها هلا يعني اندر كونستراكشن. هودي هن ميكس من اكثر من 3 انواع معزه، في الاسباني وفي البلدي وفي بيقولوا له الشامي اللي هي احلى نوعيه عندنا الشاميه. الحليب اللي دقني اليوم على بكره بالبيت من هون؟ من هون من امبارح حلبوهم بالليل عشيه وطلعوا لنا اياه للماما. عملت جبنه قسم وقسم خليناه للبن وقسم رجعنا على البيت، ناطرني غدا غير شكل. سبقني الياس تيتاكد انه كل شيء مزبوط للتصوير. يلا تعال شوف شو طابخين اليوم. كل شيء مرتب فينا نصور؟ ستنا انا رجعت. بتشوفوا الطناشر اللي بتحسوا انه نحن اليوم طابخين ل 50 شخص. خروف. رز مع لحمه مفرومه اوزي من اكلتي المفضله، معموله انتبهت انه انا معبيه كلها سوا، معموله فلات على صينيه كثير كبيره تاكلها تستوي مظبوط. عندنا بريستو، هذا البريستو صار كثير زي ما شفت مثله. عندنا هون اللحمه لحمه الخروف اللي قطعناها بدنا نعمل فيها صاجيه. الصاجيه هيدي اكله قديمه عنا بدها اياها بيعملوها، هي من لبن المعزه او لبن الغنم. بنحط معها توم، بس بما انه انت ما بتحب التوم شلت لك حصتك لحالك بدون توم. عظيم ميرسي. كان بعد يا جماعه فستق لبناني. جيب لي اياهم. الفستق المضبوط لونه ابيض من جوا، فساعات بتشوفوا شيء كثير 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 لونه اخضر، او بيكون فستق من برا او بيكون محطوط له تلوين. هول الجبنه تبع بكره. ايه هول عملناهم انا وياك. بيقسوا كثير شوي هلا قسوا، بصيروا بعد شي ساعه بيقسوا اكثر. شقفه وحده ما انكبسوا كثير، يعني بعد فيهم هوا بيناتهم. هاي الملح شو بيعطيهم طعمه طيبه. ملح من برا خفيف من جوا. فيري نايس. هذا بسموه كشك اخضر بس لونه هيك ابيض. بنبلش نعمله. ايه هي اول ايتاب من الكشك. بنجيب البرغل وبنحط له اللبن المعزه. البرغل الحب الكبير بنحطه باللبن بيشرب بينفخ كله سوا، بترجع بتزيدي له لبنه بيعطيه الحموضه، بينحط على الشمس، بعدين بينجرش، بعدين بناخده فيه على المطحنة. مطحنه بصير بالبودره البيضاء اللي اكلناها بكره مع البيض. يعني ترى هاللقمه اللي اخذت معنا 3 ثواني اخذت شغل معنا جمعه. واو كان لازم صعبه. زبده الزبده بعد ما واصلين من الفرن قبل ما تروح عليه. كيف يعملوا قدر ايه؟ هيدي اندر ريكوست المختار بضل يرقها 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 ليشوف وراها، اذا ما شاف وراها ما بيخليها. انا بعرف انه اجمالا السفيحه بتكون سميكه فيها عجين مزبوط. هيدي طلع في عندنا فران هون اسمه جان طلعوا كثير شاطر، عجينته فعلا مميزه. واو زيتو اللي صورت معه بالحلقه اللي قبلها. واو هيدي الصاجيه نعنع ميبس من السنه الماضيه وطلعوا لونه. القلوبات الغير شكل، اللحمه الطريه مثل الزبده، اللبن اكيد البلدي. ما في اطيب من الف صحه يا حبيب قلبي.
ست ماري ولا وهنا اهلا وسهلا فيك. تجي على ملوس، بيتك. ميرسي لأنه حبيب القلب. بيتنا على بيتك، يعني عملنا هول ضيعتكم وقتين وبيتكم لأنه وميت أهلا وسهلا فيكم. اكلات قديمه هيك تنعرفك على الاكل، المطبخ راس بعلبك. مختار نحن بنشكرك على كل شيء عن جد. نحن بنشكرك انك جيت معنا. هذا كثير حلو، تعلمت منه كثير. برجع للاساس للارض، كل يوم بتعلم من الارض وبتعلق فيه اكثر واكثر. اخذت شويه غراض، شويه مونه، شويه لبن، ويلا مشوار طويل 2.5 ساعات على بيروت. اكيد على الطريق وقفه صغيره ببعلبك، نمونا بالقشطه وبنرجع. يلا احلى بلد بالعالم رح يضلوا. نعطيكم الصيفيه، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهذا النهار. بنلتقى بحلقه جديده جمعه الجاي.